لك شو عم تساووا؟ لا ما بدي انزل، ما بدي، لك برد، لك انا ما بقدر. لك شو عم تساووا؟ وليه وليه شو هاد؟ بردت، عصف قلبي. اخ يا فوزية، ليش ما لبستيني منيح؟ يلا هلا اذا بدي ضل عايش لازم حصن حالي واتسلح. قوي حالك يا بدر، انت قدها، بدك تجيب مصاري لعيلتك. يلا هيك تمام، وهي كمشة قنابل وأسلحة ورصاص مع أحلى علبة كولا. لك بس وين الشبرية؟ شلون بدي أعلم على معتز هلأ؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا يلا، في حدا؟ درقن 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 درقن. يا حبيبي شايف حالي رح أبقى وحيد بهالساحة. الله يجيرنا من معتز وجماعته. يلا عنا ركضة طويلة معناها. يلا يلا يا بدر، يلا يا بدر، يلا. والله شكلك ختيرت يا بدر. يلا. يلا يا بدر حتوصل. شوف اذا في حدا ورانا. اوف وصلنا. شو هاد؟ ايه خلص خده، شو ما كان بفيدك. تعال نشوف شو في هون. العمى مو تاركين شي هون. يا رب. يلا خود هي. لك سكر سكر الباب بردنا. يلا هيك تمام. نطلع نشوف إذا في حدا على الجسر. والله الأسلحة حلوين، عجبوني، بس يا ريت كان في شبرية. شوي شوي يا بدر، شوي شوي. طلوع الروح مو سهل. يا رب. سيارة، ركود لك أبدا ركود. يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. مين هاد؟ تعال لك حبيبي تعال، بدك تتقوى علي؟ تعال نشوف شو حامل معك. تنورة. لك لو معي مساحة بالشنطة كنت أخذت تلفوزية، بس يلا غير مرة. يا سلام، هاي أحلى مانطو، بدفينا شوي. يلا خلينا نتيسر. والله هالسيارة أحسن، خلينا نروح عليها. وليه؟ أوف أوف، والله كنا رحنا فيها ببلاش. كانت فوزية انحرمت من وشي الحلو. نعبي بنزين ولا بلاها؟ يلا بلاها، شلنا حنوصل. ايه وينك يا فوزية؟ تشوفي جوزك شلون عم يسوق ويشبب بالسيارة. ايوه العمى بقلبكن انت وياه، الكل ما بيعرفوا يلعبوا وماتوا على بكير. الله يجرنا من اللي جاية. هاي احسن، يمكن هديك خلصوا بنزيناتها. يلا يا رب، هلا بلش الجد. يلا على السريع، يلا على السريع لك أب بدر، يلا بدنا نخلص. يا رب تعال نشوف شو في هون، شو عنا هون. لعمى شو بخلة، ما في شي. وليه سمعان صوت رجلين عم تمشي. وهي سكرنا الباب. هدوء. لا لا مو هدوء. وليه؟ بسم الله الرحمن الرحيم، حمار على شكل بني آدم. الله يجيرنا، هذا آخر الزمان. الله مسخهم لهدول يلي باللعبة. لك ايه مين عم يمزح معنا؟ بلش الاشتباك. يلا فخاري كسر بعضه. هيا راسي. هيا راسي. رجع لك أبدا، رجع رجع أحسن ما تجيك شي طايشة. وصلنا. لك وينه هداك الحمار؟ ها ليكو قتلناه، الله حيه. لك مين هون؟ موت ولا موت، موت احسن لك. وهاد خالص كمان. تعال نشوف هاد شو معه. لعمى طلع راس حصان مو حمار، بس يلا كله مثل بعضه حيوانات. لا بالي هالروب، بس مو حلوة قدام الشباب نطلع بهالمنظر. طيب صار لازم نتحرك من هون، بس والله الجو برا مو تمام. بدنا نركب السيارة على السريع. وهي المنطقة الزرقاء بلشت تقرب علينا، هلا بتقتلنا. لك يلا على السريع. هلا بلش الجد على التمام، الله يجيرنا. كلهم 11 واحد بس. لك ايه طولوا بالكم، لسه هلا وصلنا. الحمد لله معنا اسعاف. شو حاطين لنا هون؟ لك حظي نحس من اول هاللعبة، ما في اسلحة مثل العالم، وما طلع لنا ولا شبرية نعلم فيها على معتز. الدنيا هدوء. لك وين بدنا نقعد بقرنة ظابطة؟ يلا هون منيح. تعالوا لنشوف شو بدنا نساوي معكن. هدوء ما قبل العاصفة. وليه؟ وليه بلشنا؟ وصغرت المنطقة كمان. لك وين بدي طلع أنا؟ يمين ولا يسار؟ باينتن حاصروني. جاي. صبر لك أبو بدر، صبر واحتسب. لك ايه صرعتوا ايدني. لك اجا ولي. والله دمجته يا أبو بدر، بري عليك. انزل خلص عليه هلا. هيك اخرتك يا حيوان. خلينا نرجع. ولي في حدا جاي، بس من وين؟ ليكو معتز؟ لا بدر، انت شو عم تساوي هون؟ بوس ايدك يا معتز، لا تخلص علي. بدي اعطيك احلى رصاصة بنص راسك. خذ. اخ، ايه هيك الدنيا فانية والله. طلعت اخرتنا نموت برصاصة بنص راسنا. وينك يا فوزية؟ راح جوزك ضحية. إذا أعجبكم الفيديو اضغطوا لايك، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتشغيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد، وانتظرونا في فيديوهات جديدة.